يعني مش بتاعي. كويس وحلو تمام مفيش اي مشكله. انا عايز اروح ترانس الضفيرة اكيد مصريتين يعني ده احنا درسناه بس ايه مصري هستهزر وهبل يعني. حاربنا ليه في سنه 67 ست سنين حرب عشان خاطر حاجه مش بتاعتنا؟ بس انا ما بفهمش في التاريخ والجغرافيا هم اللي بيحكموا فيها يعني. بالنسبه لترانو صنافير انا شايف ان الامارات لو ادتنا شويه رز كمان هيبقوا اماراتيين. هو متبرجل اصلا وهو مفيش موضوع اصلا من اساسه يعني. فهو فعلا كبير يعني صنافير ارض الابطال. رجعنا ان احنا نثق في القضاء تاني بس.